قصيدتي بعنوان جادة الحب في بغداد. بغداد يا قمري في الليل نوريني، وفي النهار بحضنك الدافئ ضميني، ومن دجلة الحلوة رويني، وبحنان الأب والأم حسسيني، ومن حنانك يا بغداد لا تحرميني، فأنت السيرة البديعة بين الميادين. اظهروا يا أهل جسور المحبة التاركين، وامضوا ببغداد ومعكم ماض حنين، وشاهد على ذلك أنين الأنين. بغداد أنت أحلى من تاج السلاطين، وأنت الريحانة الكبرى بين الرياحين، وأنت أعظم حتى من سور الصين العظيم. بغداد يا واحتي المتبسمة بين البساتين، عطفا علي ومن بسماتك أسهميني. بغداد بحبك شغفيني، بارتدائك لأجمل الفساتين، وشعرك عليه ورد الجور والياسمين، ولديك نور يتلألأ ما بين العينين، وسعف نخلك ألا وهو الرمشين. بغداد شوارعك التاريخية تعطيني بسمات ترسم على الشفاه، فلا تهجريني. بغداد حبك فاض في القلب، والآن أحتاج إلى قلبين، والآن أحتاج إلى قلبين. مع تحياتي نوريتا، أميرة الرومانسية.